مغتربين يا فارات، تعالوا تعالوا، الليلة أنا جبت لكم الزيت. شفت الناس اللي بقول لك ما تجي والسودان طارد والسودان غالي والجايبك شنو؟ ديل دايرين انك تقعد فارة كده بس، ترسل طول عمرك وتحول، ها، وتجي بعد 20 سنة، انت قايل في زول بقول لك شكرا؟ هيقول لك عملت شنو في ال20 سنة دي قاعد هناك؟ عشان كده ابقى مارق يا زول، اقطع تذكرتك وتعال حصل الشتاء. انا جيت قبل شهر لقيت لك الناس ديل هنا يا زول عايشين عليك مناسبات، وكل يوم سماية وكل يوم رحلة وكل يوم صالة، ودي كلها بقروشك انت الفارة ده يا زول، وانت قاعد لي هناك بالليل كله المرقوت ياكل فيك والكفيل مشغل لك، والنهار كله تسمع لي يا طير يا طاير وسر رسايلنا. يا اخي رسايلنا والله طيرة انت ده. ابقى مارق يا زول، تعال، ما تخليك فارة. انا بالليل الساعة 11 بجع لي ثلاثة رسائل: يا خال اسمع، ارسل لك 200، يا خال 300 ريال بتاع. الصباح بلقى 1000 ريال نزل في حسابي، يعني شهري ب 30,000. اللي بيرجعني شنو؟ 3 سنة قاعد يقول لي ما ترجع يا ما ترجع. قال ما ترجع قال.